السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل وياكم سلسلتنا بالمثلجات أو الآيس كريم. اليوم نسوي آيس كريم بالمشمش. عندي كيلو من المشمش، واحتاج وياه كوب سكر وملعقة كبيرة من عصير الليمون، واحتاج كريم شانتيه، احتاج كوب واحد، واذا ما عندكم هاي النوعية ممكن تستعملون باكيت اللي يجي بيه ظرفين. والكريم نحتاج حليب سائل، لازم يكون كلش بارد. انا كنت خلته بالفريزر. أول شي طبعا نشيل النوى من المشمش ومغسول زين، لازم يكون مغسول ونظيف. وبعد ما أكمله أني هنا خليته ويا السكر وخليته على الطباخ على حرارة وسط إلى أن يغلي تقريبا 10 دقائق بهذا الشكل. وذاب طبعا عندنا السكر. لاحظوا شلون انهرست عندنا حبات المشمش. نشيله ونتركه إلى أن يبرد. لاحظوا هنا شلون صار بعد ما برد عندنا المشمش، صار يعني عبالك قمر الدين. هنا خليته بالخلاط حتى أخلطه بعد ما برد. طبعا خلطه كل زين، أخليه يصير كريمي. وبعد ما أخلطه نشوف الخطوة الجاية. هنا اللون مالته خفيف، فأخلي له شوية لون، هذا لون برتقالي قليل حتى يصير عندنا الآيس كريم لونه حلو. أنا هنا استعملت لون باودر، ممكن تستعملون لون سائل إذا متوفر عندكم. وبعد ما خلطته كل زين لاحظوا شلون المشمش عندنا كريمي. هسه نخفق الكريمة. أحتاج كوبين من الحليب البارد، لازم يكون كلش بارد. وأحتاج كوب من الكريم، هذا الكريم الباودر أو الكريم شانتيه. وإذا حبيتوا تخففون الحلا ممكن تستعملون الكريمة، يعني موجودة كريمة بودرة بس بدون سكر، وانتم بكيفكم تضيفوا لها السكر، أو إذا حابين ما تخلوا لها يعني تكتفون بالسكر اللي خليناه للمشمش. يعني نتحكم بالسكر حسب حموضة المشمش اللي عندنا. هنا خفقت الكريمة زين مثل ما تشوفون، تقريبا دقيقتين إلى أن تماسكت بهذا الشكل عندي. أوقف خلط. ها هي اختلطت عندنا الكريمة. هنا أخليها بوعاء شوية أكبر حتى أقدر أخلط وياها المشمش. هنا أضيف خليط المشمش وأحرك بهدوء حتى ما يروح عندنا الهواء ويبقى عندنا الخليط هيجي خفيف ما يصير سائل. أضيف باقي خليط المشمش ونفس الشي أخلط. لاحظوا شلون شكله يجنن عبالك قمر الدين، وريحته وطعمه طبعا كلش طيب. وبعد ما يختلط عندي المشمش ويا الكريمة أفرغه بعلب خاصة بالثلاجة أو بالفريزر، وبعدين أغلفها بنايلون وأدخلها الفريزر لمدة ليلة كاملة. صارت عندي علبتين. هنا بعد ما جمد عندي الآيس كريم أو مثلجات المشمش، لاحظوا شلون صار شكله، وشوفوا شلون قوامه كلش حلو وكريمي وبدون أي ذرات من الثلج أو كريستالات الثلج. يعني شوف شلون صار شكله. هنا نقدمه بالكاسات. شوفوا شلون تطلع عندنا كرات من الآيس كريم. طبعا أنصحكم تجربوها بالآيس كريم، كلش طيب. وطعمه طبعا لأن احنا استعملنا مشمش طبيعي مثل ما شفتوا، يعني أحسن من نخلي نكهات اصطناعية مثل الآيس كريم اللي نشتري من برا. يعني مجرد بس ضفنا لون، هذا الشي الوحيد اللي ضفناه، والسكر. فأكيد أحسن بهواية من الآيس كريم اللي نشتري من برا، وأطيب وأفيد وأنظف وأرخص همين وبعش تردون. ها هي العلبة الثانية. من أقدمها. ممكن إذا حبيتوا تخلوها بالكبوس تاكلوها، أو يعني تقلبون العلبة كاملة وتقطعوها قطع حسب التقديم اللي تحبوه. أتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو وتجربون هذا الآيس كريم، وانتظروني بالفيديو القادم إن شاء الله. مع السلامة.